السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا التحدي جديد نتاع اعرف اسم الدولة واربح هدية. معانا اليوم معانا دعاء ورحمة ومحمد. طبعا دعاء ورحمة ومحمد راني حاطتهم وراء هذه البلاصة، يعني باش ما يقدروش يشوفوا ابدا اسماء الدول. كل واحد منهم راح يحضر اسم الدولة، راح نعطوه جائزة. راح نبداو بالبداية مع محمد. فلسطين. فلسطين، فلسطين للأسف مش موجودة. فلسطين، فلسطين. نكملوا برحمة الآن، تقولنا اسم دولة. تونس. تونس، تونس يا تونس. وطبعا ربحتي جائزة. لا مش الاندومي. كل طبعا كوثر رحمة ربحت أول جائزة واللي هو هذا المضلين. راح نكملوا التحدي مع دعاء. مبروك يا رحمة، مبروك يا رحمة. دوك نكملوا المسابقة مع دعاء اللي حتقول لنا واش. راح نكملوا المسابقة. باسم بلاد الجزائر. صح، وفعلا كاينة الجزائر موجودة. الجزائر اللي هي ربحتي أجمل جائزة. يعني تخيلوا انه هذه الجائزة كانوا يتعافروا عليها اكثر من الدراهم، يعني مع انه بهذيك المبلغ اللي راهو عندنا نقدروا نجيبوا منها بزاف يعني. فمبروك هذه الجائزة، مبروك يا دعاء. شكرا. بسكرة. هاي قول، هي راح يقول محمد الآن. دور محمد، دور محمد الآن. يلا محمد، دولة بلاد. محمد قول اسم بلاد مش ولاية. هاي يلا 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 تربح. المغرب. شكون؟ المغرب. وربحت معانا أكبر جائزة. ومحمد طبعا ربح معانا الجائزة الكبرى لأنه قال المغرب. والآن قولي قولي المغرب. خلاص كمل قالها محمد. يلا قولي، يلا بححتوني، يلا خلصيني يا رحمة. قولي اسم دولة. قطر، قطر بالفعل كاين عندنا قطر. وربحتي يا دعاء، ألف مبروك يا رحمة، ربحتي معنا جائزة. هيا شكون دار شكون الآن؟ دعاء. قولي اسم بلاد باش تربح معنا جائزة. يلا. فلسطين. فلسطين ما كانش قلنا. مازال عندك زوج محاولات قبل. يلا خلصيني. اصبر موريتانيا. موريتانيا ما كانش. خلاص قولي يا محمد. يلا عندك زوج محاولات. يلا الصين كاينه. نقول الصين. اوروبا. الصين قلتها. الصين. الصين وربح معانا جائزة. قال الصين وربحت معانا جائزة. هاك هاك جائزة لأنه قال الصين. خلاص براسه وربحت جوائز على الأقل. هيا قولي انت يا رحمة. هيا ليبيا، كاينة ليبيا. مصاصة. وربحت معانا رحمة جائزة أخرى. مبروك مبروك، ربحتي معانا جائزة كبرى. يلا دورك محمد. اوروبا. أوروبا مش دولة، قارة. قول اسم دولة. جيبوا لها الماء، جيبوا لها الماء، شرقت من قوة الحماس. الإليزي ولاية يا ولدي، إليزي تخش. ما قال زول. الجزائر قالتها دعاء. يلا رحمة، نروحوا الرحمة. يلا إليزي دولة، إليزي ولاية. برازيل. برازيل. صح، والبرازيل طاحت منها عصير البرتقال. طاحت منها العصير تاع البرتقال. يلا ما تضليش. يلا يلا يلا. فرنسا. فرنسا ما كانش. انا اي محمد عنده جائزة مليحة لأنه قال السعودية. هذه مبروك يا محمد. هاي خليها تقول معك. يلا قولي قولي قولي. دولة دولة. يلا قولي. ليبيا. ليبيا قلناها وربحتوا فيها جائزة ثانية. روسيا. روسيا ما كانش. ارجعي رحمة. ايطاليا. ايطاليا ما كانش. اسبانيا. اسبانيا ما كانش. محمد قول اسم دولة. ما تقوليلوش. ما نقولوش ما نقولوش. هيا جائزة واحدة قالت. هيا ما طليش، مازلت جائزة. هذيك وش اسمها؟ البلد. عرفت. السودان. السودان ما كانش للاسف. تحياتنا للسودان. يلا بلاد زينة ياسر. عبد الله يحلم يروح لها دائما. امريكا امريكا صح. وين امريكا قلت لك؟ اي كيف كيف. مبروك مبروك الجائزة الأخيرة لدعاء، مبروك عليك. والآن كملنا المسابقة هذه، لو عجبتكم أكيد راح نلعبوا منها. عام الجوائز نتاعهم كلها اللي ربحوهم، مبروك عليكم. اذا عجبكم الفيديو اكيد راح نعملوا مسابقة مرة ثانية. ما تنسوش تشتركوا في الصفحة نتاعنا، تدعمونا بال like بال follow بال partage بكلش، ونتلاقاو في مسابقة اخرى او فيديو جديد، والسلام عليكم.